السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اموركم مزيانه؟ بخير وعلى خير. نتمنى ان شاء الله يلقاكم ربي هذا الفيديو وانتم في تمام الصحة والعافية. عرفتوا واحد الجو غزال تبارك الله، الصلاة على النبي. اليوم زوين بزاف ديال النشاط، ديال النشاط، ديال الشقاق. حنا العيالات مضروبين على الشقا، تبان لينا الشميشه خصنا نخرجوا الحويجات، نحلوا الشراجم، نشطبوا، نجفوا، عاد كيحلى لك الشقا. لا بانت لك الدنيا مغمه ما كتقدريش تشقاي. ايوا الحمد لله، نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. هانتوما معايا ان شاء الله غادي نمشي الميديا وورد. هانتوما معايا ان شاء الله، خليكم معايا في الفيديو. ما تنساوش ديرنا واحد ال like، مالكم ال like اش ما نستاهلوها زعما من عندكم. يلا درنا واحد ال like الله يرضي عليكم. كي كتشوفوا ميديا وورد راه حدا الدار، ولكن غادي نمشيو ليه ان شاء الله بالطوموبيل حتى عندنا شي حاجة اخرى. غادي نمشي نتقدى شوية ديال التقديه، وهانتوما معايا في الفيديو ان شاء الله باذن الله. وكما قلت لكم الله يرضي عليكم، ما تنساوناش من ال like، تعاونوا معنا. كنبارطاجيو معكم فيديوهات زوينين نقيين، كنشاركوا معكم اي حاجة اللي هي زوينة وكتحمس الناس ومفيدة. شكرا على التعليقات ديالكم كاملين، شكرا الناس كلها اللي كتبغيني وكتبغي ليا الخير، حتى انا كنبغيكم بزاف، بارك الله فيكم والله. شكرا الناس اللي كتفرج ليا في الفيديو من الاول حتى الاخر، كنشكرهم من هنا من الطاليان حتى المغرب. المهم هانتوما معايا كيف ما شفتوا، انا ما بعيدش من غنبغي ندخل ان شاء الله ميديا وورد. هانتوما معايا. عرفتوا الدنيا، انا حبست الفيديو حيت راجلي خاصو يدور في الروطوندا، غادي نبقى مع نكشاه. ايوا اختي التصوير وما يدير، اش غنديروا؟ خاصهم يصبروا معانا. شوفوا تبارك الله الدنيا عامرة مع الشميشه، هي صراحة ديما الدنيا عامرة، ولكن ملي كتكون الشمس، ملي كتكون الشميشه راه بحال النمل كلشي كيخرج. هانتوما معايا ان شاء الله. ها هي ميديا وورد مع الشعه، غادي ان شاء الله نهبط من الطوموبيل. كما شفتوا ما كايناش حتى دقيقة، راه هي الدار فين كنسكن انا، في ال palace ال palace اللي كنسكن فيه راه هو هذاك، يعني ال immeuble هو هذاك اللي في الصفر. غادي نزوميه معاكم باش تشوفوا تما كنسكن انايا، قريبه لينا صراحة، بلاصة زوينة نقية منظمة، هاد البلاصة زوينة بزاف. وهنايا في الصيف راه كنجيب وليداتي تما، راه كاين centro commerciale، راه فيه الكوناد، فيه كلشي لداخل. وهذه البومبه ديال المازوت، شوفوا هنا ال parking راه كبير، شفتوا ال parking راه كبير. تما كان واحد السوبر سد، وهنايا اليوم ميرلين راه هو لهيه فيه كيتباع فيه داكشي ديال الدار، والديكاتلو ها هو هنايا، وها هي ميديا وورد. المهم انا ان شاء الله غادي ندخل ونشارك معكم. هنا كي كتشوفوا راني دخلت وحيدت الصوت حيت كاينه الموسيقى وكيعطيونا عليها ال copyright، ما نقدرش نخليها. هنا شاركت معاكم هاد الدرون، عرفتو واعر بزاف زوينة، ولكن راك شو حتى الثمن ديالها راه غالية، الا هاد الصغيرة اللي تقريبا دايرة 100 الاورو، يعني تقريبا 20,000 ريال، وهذه حتى هي دايرة شي 26,000 ريال، هادو اللي صغار. وهذيك الكبيرة دايرة 1,030,000 ريال، ولكن شي حاجة واعرة في ال qualité ديالها، وكتصور مع البعد، يعني كتطلع للسما وكتصور. ما كرهناش ولكن راه غالية. وهنا غنشارك معكم هذا الميكروفون، دائما الدريات كيشوفوه في الانترنت بحال هكا ولا التلفازه، كيتفرجوا في شي حاجة كيعجبهم كيحماقوا عليه، كيقولوا ماما شري لينا شري لينا. واليوم خرجت خليتهم في الدار، كانت مينا ايمان ناعسه، ومينا بقات هي ومحمد امين، خليتهم كيتفرجوا حيت عا قدام الدار، ومشيت انا وراجلي شريناه ليها، درنا لها مفاجاة غادي تشوفوها ان شاء الله في الفيديو. وما تنساوش درنا واحد ال like الله يجازيكم بخير، وتبارطاجيو القناة ديالي مع الاصدقاء ديالكم. وان شاء الله يا ربي في الاخر ديال الفيديو غادي نشارك معكم واحد tarte على شكل يعني التيراميسو، وهانتوما معايا. شوفوا مينا ايمان مسكينه في النعسه. مينا ديالك انتي وايمان. تتفيق. عجبك؟ هنشوفه. بيرا ما تحليش تتفيق اختك. صافي يلا حطيه، شوفيه من برا، شوفيه من برا وحطيه تنسالي ونحلو انا وياك. صافي صافي. ها الفرحة خارجه لك من عينيك ومن ودنيك. انا داكشي ديالي شنو هو؟ المهم تتفق ايمان ونحلو هذا ان شاء الله باذن الله. لقيتينا عاوتاني هادو. هانتوما هاد الريكاريكو هذا كل مرة ديال ستيلو كل مرة كيشريه لهم. والله يلا شرا لهم هاد المرة اللي فاتت، ها هي عاوتاني. والكولا، الكولا ما نهضروش على الكولا، الكولا ما عادش كديروا بالكولا نتوما في المدرسة. اني بالك خاصنا نديرو schede. قول لهم بركة من schede، قالت لكم ماما non ne va bene. هاكي هاد ستيلو حمر، عرفتي في المغرب اش كيديروا لنا به الاساسيده؟ هذا راك ها هذا راه كيعطيونا به ال voter، سمعتي؟ وانتم عطينا لكم كتكتبوا به. حنا راه زعما كان عندنا الحق كاع نديروا بهذا الستيلو، الاساسيده عندنا كانوا ظالميننا. واش نتوما وليداتكم كتعجبهم هاد النعسه بحال هكا؟ ها انا ولادي كيحماقوا ينعسوا في الارض بحال هكا. ها ال divano خاوي، السدادر خاويين، وهذه هي البركة عزيزه على بحال ماماها. داكشي ديال كانت كتفرج في الارض. ايمان ايمان انا جيت ماما، بسم الله عليك. ها ايمان guarda microfono. شو شريت لك ايمان؟ شوفي ايمان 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 انا جيت ماما، شوفي شوفي فيا، شوفي في ماماك، شوفي فيا ايمان. شوفي شنو خدت لك، شوفي فيا، شوفي فيا ايمان، شوفي شنو شريت ليك ايمان. شوفي يدك كيفاش حمارت لك، كنتي ناعسه عليها، شفتي؟ شوفي غتزرقت لك يدك، شو وطراسه لك المسند في يدك. ايمان ايمان الضحيكه ديال الدراوه، شو شو الضحيكه ديال الدراوه، شو فرحانة ياك؟ ها باش تصدعينا راسنا شوية. يلا يلا ايمان، ايمان كي كتشوفوا باقا ناعسه، ودابا غنحلوها. مينا قالت لك ماما غتسنيتها بزاف، صراحة تسناتها راه نص ساعة وهي كتسنى فيها. دابا غنحلو. اولي اولي شوفوا درنا في البوشيطه ديالها وغادي نحلوها نشوفوه من الداخل كيفاش داير. شوفوا البوشيطه ديالها، عرفتو زوينة والله الا قاصحة والسلسله غليظة فيها. شوفوا واو. دابا هذا راه هذا الجيلاطو ياك؟ اش كتقولي؟ علاش ماشي جيلاطو نجولك باش تاكليه؟ ها علاش كضحكي عليا؟ كنضحك كتجيك الضحك عليا. اجي رجعي هنا، رجعي هنا، رجعي. علاش كتجيك الضحك عليا؟ بركينا بركينا الا بغيتي. علاش كتجيك الضحك عليا؟ الناس كيضحكوا على ماماهم. علاش؟ اللي ما كيعرفش شي حاجة راه كنقولوا ليه هذه شنو سميتها وشنو microfono. واه الجيلاطو كيدير واه. كنقول لها الجيلاطو كتهز راسها فيه. نشوف اختي هاد الجيلاطو غتذوقيني، انا رجعت لك باش تذوقي ايمان. غتذوقيني حتى انا؟ ها ذوقيتي شوية. واش بغيتي تذوقي؟ يعني الجيلاطو. ها غنضحك معاك، راني عارفه ميكروفون وعارفاك ديما كتقولي يا ماما شري ليا، ومني بان ليا راه جبتو لك هاد المرة. صافي فرحتي؟ Sì. صافي ايمان مسكينه راه باقا ناعسه، غادي نخليوها حتى تفيق على خاطرها. والله الا زوين، شوفوا كان في هاد البوشيطه ديالو غزاله، والله الا زوينة. دايرين ليه الورقة هنايا كيفاش يخدموا داكشي. نشوفوا هذا ال chargeur، هي خدماتو. شوفوا ال chargeur ديالو كيخدم بالبلوتوث. ها هي والله الا زوين. هذا باش يتشارجا وهذا باش دير فيه البلوتوث. هنايا ان شاء الله غادي نشارك معكم كما قلت لكم على شكل تيراميسو. مهم راها زوينة وكتحضر بسرعة. هنا كانت عندي 500 غرام من 500 مل من الكريمة، درت غير النص ديالها وطربتها مزيان حتى عقدات على هذا الشكل هذا. ومن بعد غادي ان شاء الله ناخذ الحليب باش نصيب ال crème pâtissière. الا كان عندكم موجود راه كتصايبوه، الا كان عندكم زعما هذاك اللي موجود راه كديروه فوق البوطه. الا كان هذا ديال ال sachet اللي وريتكم راه زوين غزال اقتصادي وكيحضر بسرعة والبنه ديالو فنه. هنا كيدار غير مع الحليب بارد، وغندير غير sachet وحده حيت غادي نديرها غير صغيرة صافي. هنا كي كتشوفوا ما كطيبوا ما حتى شي حاجة، يعني بسرعة زوين اقتصادي وهكا وسارع وسريع، سارع وسريع يعني بسرعة صافي. هنايا درتو مع الحليب كنطربو غير بالطراب اليدوي، المهم كديروه بسرعة وكيجمد معكم على هذاك الشكل. هنا غادي ناخذوا هذا البسكوتي هذا كما كتشوفوا ديال التيراميسو، وغادي نحطوه على هذا الشكل هذا في هذا البلاطو الصغيور. يمكن لكم ديروا الشكل اللي بغيتو، الكمية اللي بغيتو، انا درتها غير صغيرة والله يجعل البركة جات هي هذيك. هنا كي كتشوفوا غادي ناخذ هذا الليمون هذا حتى هو المذاق ديالو زوين، وغادي نديرو على هذا الشكل بال fourchette. عرفتي انا داويه معكم وبالي مع ولادي والطليانيه هنا كيدردكوا حدايا بالي معاهم. كي كتشوفوا غادي ناخذ الشيته وغادي نسرد هذاك البسكوتي كامل، ومن بعد غادي ناخذ داك ال crème pâtissière كيف ما شفتوا غادي ندير ليه غير هكا واحد شوية حيت راه جمد. الا بغيتو تطربوه مزيان غادي ديروا ليه الطراب وتطربوه كيرجع على شكل كريمة. هنا كما كتشوفوا غادي نسرحوا ان شاء الله الطبقة الاولى فوق من البسكوتي على هذا الشكل هذا. عرفتوا كتجي بنينه كتجي زوينة، خصوصا حيت فيها الليمون وفيها ال crème pâtissière والكريمه كتجي غزاله. يعني نبدلو شوية على التيراميسو باش يجي هذا الشكل زوين صافي. غادي ندير على هذا الشكل هذا، ومن بعد غندير الطبقة الثانية كريمة غادي نقسمها حتى هي على جوج، وغادي نديرها طبقه هكا، وغادي نستمر ان شاء الله. غادي نعاود ندير طبقه اخرى تاع البسكوتي وحتى هي نسقيها بالليمون، وندير فوق منها ان شاء الله الطبقة ديال ال crème pâtissière ونغطيها كاملة بالكريمه. عرفتوا كتجي بنينه كتجي زوينة كتجي غزاله بزاف. هنا ما غاديش يبان لكم في المونتاج، راه انا كنت عاوتاني قول لي نسيتي direct درت الكريمة، ولكن عاودت سقيت فوق منها باش ما يجيش داك البسكوتي ناشف، حيت لا جا ناشف ما غاديش يجي زوين. المهم غتبان لكم انني سقيتها من الفوق بالليمون. عرفتوا هذاك الليمون زوين بزاف غزال. هنا راه كنت قطعت الفيديو باش عاودت سقيت هذاك البسكوتي، وانا راه قلتها لكم حيتها من المونتاج، المهم قلتها لكم صافي. هادشي اللي كاين كي كتشوفوا غادي نغطيها مزيان بالكريمه. كي كتشوفوا راه ساهله وكتحضر بسرعة وغزاله بنينه، غادي تعجبكم بزاف. هنا غادي نمونطيها، غادي ان شاء الله نبقى معاها حتى تمونطا تقاد ليا مزيان كي كتشوفوا على هذا الشكل هذا، وصافي غادي تكون موجودة ان شاء الله وغادي نشارك معكم. هنا من بعد ما خرجت ضربت واحد الدورة وجيت عاد باش وجدتها، يعني ما كتعطل ما حتى شي حاجة، غادي ديريها في الثلاجة غير تبرد وتحطيها في طبق التقديم كيف ما بغيتي، فاش ما بغيتي ديريها في بلاطو طبسيل اي حاجة كتعجبك تقدميها فيها صافي. هنايا غنزينها ان شاء الله، غادي نزينها غير بالليمون غير عادي simple، ما غندير فيها لا كاكاو من الفوق لا حتى شي حاجة، حيت ما كاينش لا قهوة لا حتى شي حاجة لداخل، غير الليمون. وحاولت انني نخليها محافظة على اللوغو ديالها، درت ليمونه قطعتها على هذا الشكل هذا، جا واحد المنظر ديالها رائع. كنتمنى حتى نتوما تعجبكم ان شاء الله، يعني simple ساهله اقتصادية وزوينه. وهنا غنزينها بهاد الفاكهة هذه، والله ما عارفه سميتها، المهم غنزينها بهاد الفاكهة راه زوينة، عرفتو حامضه فنه بزاف، زوينة بالنسبة للناس اللي كتعجبهم الحموضة. الا ما كتعجبكمش الحموضة ما غاتجيش زوينة. المهم هي راه غالية هاد الفاكهة، ولكن سميتها والله ما عرفتها. هنا كي كتشوفوا جا المنظر ديالها راقي وزوين، كنتمنى حتى نتوما تعجبكم. وهنا غادي ندوز ان شاء الله باش نوجد معكم كريمة ديال كابوتشينو. غادي ناخذ نص كاس ديال العنبه، غادي ندير ديال نيسكافي، راكم كتسمعوا صوت الوليدات. وغادي ناخذ نص كاس ديال السكر سنيده، نفس الكاس نعبروا به، نديرو في الاول السكر ولا نيسكافي، ومن بعد غادي نديرو فيه نص كاس ديال الماء. بغيتو الكمية مضاعفه راه غتزيدوا. المهم هاد الكمية راها كتخرج كلشي نص كاس، نص كاس ديال الماء، نص كاس ديال النسكافيه، ونص كاس ديال السكر. ولكن غادي نخليوهم يطربوا لينا مزيان. هنا كنديروا ال vitesse الاول، كنخليوها تدور غير بشوية، غير كتبان لينا الكريمة بدات كتعقاد غادي ان شاء الله نجهدوا ال vitesse ديال العجانه ونخليوها تطرب واحد 10 دقائق. كتجي واحد الكريمة واعرة بزاف، واحد كابوتشينو كتجي بهذه جد رائعة. كنتمنى ان شاء الله انكم تجربوها وغادي تعجبكم بزاف. هنا كتشوفوا صافي كيف ما شفتوا هنايا راه الكريمة تبارك الله طلعات، وهنا كيولي الشكل ديالها بحال المنقار، يعني صافي كتولي واقفة، راه كتبان لكم عرفتوا غزاله بنينه بزاف. وهاد الكريمة راه تقدروا تخدموا بها حتى les tartes يعني ديال القهوة. شي نهار ان شاء الله باذن الله غادي نشاركها معكم. كتضيفوا عليها الكريمة على هاد الكريمة على الكريمة يعني ال crème chantilly على هادي، وكتخدمي بها حلوة ديال ال glace كتجي واعرة بزاف. هنا ان شاء الله غادي نديرها في هاد السوبيره ديال الزاج، وغادي ندخلها ان شاء الله في ال congélateur ولا الفريغو، نحطها حتى تبرد وغنخدم بها ان شاء الله اليوم القهوة معكم. كابوتشينو كيجي جد رائع، كنتمنى ان شاء الله تجربوه، اكيد غادي يعجبكم بزاف بزاف. شوفوا الموس ديالها، يعني الموس كتولي بحال mousse chocolat، كتجي واعرة بزاف. هادشي اللي كاين هنا. غنقول لكم بسلام عليكم، شكرا لكم، كنبغيكم بزاف، وهلا يخطيكم عليا الى فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. خليكم مع الفيديو حتى الاخر، غادي تشوفوا ان شاء الله الشكل النهائي ديال الطورطه، وغتشوفوا ان شاء الله.